Fakir live udah dulu. Jawabnya cepat. Itu di Facebook live. Nama live. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك يا فسواك فعدلك ما شاء الله. في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين Masalah. Subhanallah. Allah sudah في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين